خلقت في الدنيا وانا ما معي شي، خلقت في الدنيا وانا ما معي شي. عام 95 كنت في المنطقة الغربية في قرية اسمها بحرة، وأنا في الحرس الوطني، وفي منطقة اسمها أم السلم، معسكر تبع الحرس الوطني، وساكن في بحرة. بحرة قرية قديمة، بحرتين، في بحرة المجاهدين وفي بحرة القديمة بين مكة وبين جدة، وفيها فوج اللي بن قويت الدواسر وفوج اللي بن عبود قحطان، أفواج جهاد. وآخر الشهر الجماعة يجون يستلمون الرواتب، ياخذون عندي أسبوع أسبوعين، ما في متاهل لنا. وأهل المرات اللي يجون من رنية وبيشة والخرمة يمرون علي من جماعتنا ومعارفنا. يوم من الأيام عندي ربع شروة من يسمع وسويت لهم عشاء، وجونا ربع ما بعد تعشينا، سندتم على العشاء وقلت الله يحييكم على عشاء فلان وانتم واجبكم في الطريق. جلست اتحالف انا وياهم عقب العشاء وحلفوا وقالوا واجبنا واحد وخلاص. عقب ما تعشينا انا عندي مشب في الحوش اسوي القهوة، ويهاوشوني ربعي يقولون انت عبد الخبل، انت ما انت بحاتم الطي ولا انت بابن مهيد. جالس على درب اهل المورات وعلى درب اهل الجهاد، وكل ما جاك واحد عزمته. بكره الحرس بيفصلونك ولا يقعدونك وانت عندك حرمتين وعندك عيال وعندك يعني هوشهم هوش محنيه ومحبه. انا اسوي القهوة يوم دقيت البهار، بدل ما احطه في الدله حطيته في البراد حق الشاهي، هوجست. قالوا انت خربت القهوة يا البخيت. يوم طلعت وانا مصدق، قلت انت من اللي خربتوها، لكن حط عندها واحد في عقل. وراحوا من عندي، سويت الابيات على موجب الموقف اللي حصل. اقول سجل مع الهاجوس طبيعة اللي طبيعة بموت ما جلست عنها، اشكي على الخلاق وارفع الهدى الى كثرة الافكار يفك منها. اما الكرم قد فاز بحاتم الطي، حتى الفرس من شان ضيفه طعنها، خلوني اكرم في حياتي وانا حي، ولا مت مدري جثتي من دفنها. خلقت في الدنيا وانا ما معي شيء، وبروح منها ما معي شيء منها، لابد ما نرحل عن المزح والغي ونسكن بيوت قبلنا من سكنها. لابد ما نرحل عن المزح والغي ونسكن بيوت قبلنا من سكنها. مسكين يلي تحسب الواجد شوي، العافية لو تنشري وش ثمنها؟ مسكين يلي تحسب الواجد شوي، العافية لو تنشري وش ثمنها؟ يا جاهل الدنيا تراي كن الفي ويا مخبل اللي في حياته ومنها نحرت لك، قامت تروح وتجي مثل الذلول اللي طويل الرسنها واندبرت، خلت طايح ومرمي وكم واحد اللي حاجته ما ضمنها. يلا عسى الحسنات تقضي على السيل، قربوا للنفس درعت كفنها. سلامة الجميع. سجه مع الهاجوس طبيعة اللي طبيعة بموت ما جزت عنها، أشكي على الخلاق وارفع له يداي، لا كثرة الأفكار يفك منها. أما الكرم قد فاز بحاتم الطي، حتى الفرس من شان ضيف طعنا، خلوني أكرم في حياتي وأنا حي، ولا مت ما أدري جثتي من دفنها. خلقت في الدنيا وانا ما معي شي، وبروح منها ما معي شي منها، لابد ما نرحل عن المزح والغاي، ونسكن بيوت قبلنا من سكنها. ومسكين يلي تحسب الواجد شوي، العافية لو تشري وش ثمنها، ويا جاهل الدنيا تراك ما الفاي، يا مخبل اللي في حياته ومنها.